okay، يا رب يكون مرتب وضعه. هي منو هذا؟ انت رجال، تعال شوف شوف، والله انه خواف، والله انه خواف. محمد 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 محمد، قم قم قم. السلام عليكم يا حلوين. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true. okay شباب الحلوين، ان شاء الله مقطعنا اليوم راح نلعب حرب البيض، بس هاي المرة يا شباب حرب البيض شوي مختلفة، راح نلعب حرب البيض الفضية. wow يا شباب، مثل ما جاي تشوفون همين عندنا شيء ثاني golden apple من فضة. همين شباب كل شيء اليوم كل شيء من فضة ان شاء الله يا شباب. طبعا رتبت وضعي كل شيء تمام، بس خلي اشتري شوية بلوكات زيادة ونروح عندنا. شباب عندنا 12 حبة gold، فنشتري لنا chestplate chain ونروح ندرعم. هذا من ال black. okay let's go شباب لل black، let's go شباب. تخيلون هسه 3 بيضات طاروا، يعني في hack fly. والله الصراحة ما ادري يعني يا شباب، تخيلون هسه تونا طبينا بال game 3 بيضات طاروا. شوفوا يا عيال، ال dark blue وال red وال yellow، ال yellow خلاص طار انمحى على وجه الارض. هاي تعال، هاي وين راح؟ وين راح؟ وين راح ذا؟ خلي اكل golden apple شباب، اكل golden. خلينا نتفاهم، خلينا نتفاهم دقيقة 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 دقيقة، خلينا نتفاهم. okay GG انت مت، حلوين. نشيل البيضة مالته على السريع، bye bye. خلي اكل golden apple حتى نضمن اكثر. السلام عليكم، هلا والله. هاي وراح، والله شكله راح يوقعني ذا. okay تعال تعال تعال، يلا bye bye دبلع. okay شباب جاني اللي وخر وخر، لازم اقتلك رفايل، اسف ترى والله ما يصير ما يصير ما يصير، راح ابلع ban لان كيوب كرافت يعني يكفطوني هالايام. okay روح روح، لا لا روح، okay روح معلش، بس رايح لبيتك، اسف ترى. طبعا شباب وياي رفايل، الصراحة لازم اشيل بيضة مالته، لان تعرفون شباب كيوب كرافت تعرفونه شباب، يعني ينتظرونك حتى تسوي اي غلط خلاص bye bye rank YouTuber، عرفتوا كيف؟ طبعا شباب انا عندي رتبه YouTuber، دقيقة بس شباب، مثل ما جيت تشوفون من اكتب كلمة YouTuber امير سلو، كلش حلو اقسم بالله شباب. هاي الرتبة فيها هواي هواي مميزات الصراحة كلش اسطورية، عرفتوا كيف؟ فهسه خل نروح لل orange. okay وصلنا للبيضه حق ال orange. فوالله شباب هاي البيضة الصراحة اني اللي اشتغلت عليها، مثل ما جاي تشوفون التفاصيل مالتها اني اشتغلت عليها، اتحداكم تلقون بيضة زيها. اني صممتها يا شباب تقريبا ساعة كاملة واني اشتغل، عرفتوا كيف؟ هذا طبعا صديقنا White Wolf. okay بس خلي اكل golden apple. السلام عليكم White Wolf، تعال تعال. طبعا شباب ذا رقم 2 تقريبا من ماستر كرافت. يلا وخر ورع. okay يلا ايش قد بقى هذا ال red صح؟ والله شكلي راح اروح ال red يا شباب. وصلنا لل team ال red. ما عنده بيضة، yep ذا صح ما عنده بيضة، فشكلها راح للنص ذا يابي، شكله مضبط وضعه شباب ذا والله. بس الله يستر، خلينا نباوع نشوف. هذا هو ال red شباب، خليني احاول اقدره. okay تبلع تبلع. هيا يا عيال يا عيال ترقتوني هذولا، ترقتوني، شنو السالفة؟ okay golden apple. اقسم بالله team يا عيال، يمين بالله team، افزعولي افزعولي شباب. خليني احاول اقتل هذا، احاول اقتله لو انه صعب شوي بس احاول. يا عيال team شنو السالفة؟ okay رجعنا للنص، ويا رب يا رب ما يكونوا متيمين يا شباب، والله ما يصير كذا اقسم بالله. هسه 2 مقاطع، حتى المقطع اللي فات تقريبا حق شو اسمه ذاك lucky block متيمين هم، مو lucky block اقصد survival game متيمين. okay اسف انت، تعال. okay تعال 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 انت تبلع، bye bye. okay مع السلامة ذا مات. okay بقى بس ذا نحاول عليه. اوه امه شباب، الو شباب، الو الو. شلون فزنا يا عيال؟ okay شباب الحلوين، هسه دخلنا ال game الثاني، بس هاي المرة اني ورفايال. كفو رفايال، روح روح درعم شباب. خلصت بلوكات، يلا روح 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 كفو. اني عندي pickaxe، اول شيء خلينا نقتلهن وبعدين على طول نروح نشيل البيضة مالتهن. okay يلا روح روح كفو كفو، خلاص خلاص خلاص. okay طبعا شباب ذا map جديد، اول مرة شكلي انزل عليه في القناة. السلام عليكم، تعال اجلد اجلد ادعس ادعس كفو. هذا قتلناه، خليني اغلف نفسي. رفايل ما يهمك ما يهمك، اذا respawn مرة ثانية او اجى اي شخص اجلده. okay انا راح اشيل البيضة. okay احا شباب، رفايل لا تحطه يقتلني. okay شلته خلاص، ذا صديقه تبلع، يلا bye bye مع السلامة. والله طبينا عليهم طبه يا عيال، تعال تعال لك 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 تبلع، يلا مع السلامة، يلا bye bye. اللي بعده. okay شباب وصلنا لجزيرة ال yellow، طبعا بقوا بس 2 تيمات. okay فاصعد اصعد رفايل، اصعد اصعد، نشلد هذا اول. تبلع. okay تبلع انت. okay يلا جايك رفاين، راح ابزعلك. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ تعال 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 تعال، ما في مجال، ما في مجال للهروب كالعاده. رفايان نفس النظام، اني اشيل البيضة وانت دافع علي. okay شيل هاي البيضة براحتنا. let's go let's go. والله انه game مرة جلد. اي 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 اي. okay شلت البيضة الحين، حلوين. هاي ورع، مد ايدك علي. تعال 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 تعال، كفو. وين راح الاخير؟ وين وين؟ خلاص راح، بس بقى ال light blue يا شباب. لا مو ال light blue، نحن ال light blue. بقى بس ال cyan. فشو نسوي؟ لازم شوية بلوكات، اني احتاج شوية بلوكات شباب. ال light blue رايحين لبيضتنا. لا بيضتنا راحت يا عيال. هاي رفايل شباب، عندي دروبات FPS، اتاسف شوي، ما ادري شو صاير بالضبط، بس دقيقة خلينا نسوي شغله. okay اعتقد هيجي راح يروح الدروبات. يلا روح ابني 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 رفايل، روح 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 ابني. يلا نجلدهم نجلدهم اليوم، نجلدهم. بس خلي ياكل لي شوي gaps. يلا روح الحين، يلا درعم درعم رفايل، درعم درعم، خلي يجلد هذا. يلا طب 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 يا رفايل. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ منور. اجلده، اي كفو كفو، اجلد اجلد اجلد. يلا GG، هذا الاول مات كالعاده. دقيقة خلينا نقتل هذا، خلينا نقتل هذا. رفايل حاول توقع. respawn مرة ثانيه. هي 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 يا عيال. okay هاي هاي بنوته لازم نقتلها. موت. okay موت موت موت. هاي كل شيء ما تشوف اني cyan و light blue. هذا شكله رايح يشتري دروع، ما في مجال يا اخي. وش ذا الدربات اللي عندي يا شباب؟ والله دربات مرة كبيره. okay كفو كفو، جلدناهم كفو رفيال. يلا اني رايح اشيل البيض، البيضة اقصد شباب، شنو البيض؟ okay رفايال احميني احميني. okay شيل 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 شيل. يا والله انه game مرة جلد اسطوري يا عيال. لا تحطهم يشترون. okay اي شخص يروح يم القروي على طول اجلده. okay خليني اشيل هاي اول مرة. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب على السريع. هاي وين البيضة؟ okay شلت البيضة. يلا جايك الحين، اجلد. كفو كفو. بقى واحد بقى واحد بقى واحد. رفايال ليش حطيته يشرد يا ورع؟ ليش حطيته؟ ذاك وينه ذاك وينه ذاك وينه راح؟ شوفوا بنوته هاي الورعه شباب، راحت عند القروي تبي تشتري، اشترت diamond. اما عاد يلا اجلد. اي كفو كفو، ما عنده سيف. يلا والله انه game مرة اسطوري يا عيال ويا رفايال. okay شباب حلوين الناس، دخلنا ال game الثالث والاخير لمقطعنا اليوم، ويا رب نقول نقدر نجلدهم. ف yep اول شغله خل نروح لذا ال green او ال dark green، الصراحة ما ادري. فيلا let's go، خل نروح لذا. شباب بيضة ال cyan راحت شباب. okay ذا شكله ما صعد لي، فنستغل الفرصة ونروح نشيل البيضة الفضيه. let's go. okay هسه راح ينزل لي، راح ينصدم هو الحين. الو بيضتك انكسرت يا الحبيب. والله شكله عايف ام البيضة مالته، اخر همها البيضة. ف let's go. okay عندنا هنا ال block. ورع تجلد ال block يا ورع، والله جلد شكله قوي ذا. هي ورع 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 ورع. والله شكله يلعب يلعب، بس ما مو معي شباب، مو معي يلعب. ورع. okay شال، والله شال البيضة حق ال black. هسه ال black طار زين، يعني هسه لازم نروح لذا dark blue. يلا let's go شباب، let's go شباب. ذا اجاني. الا والله رفايل، روح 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 رفايل، انقلع انقلع يا ورع، ما نبغى نتبند. رفايل رفايل ما نبغى نتبند، روح يا ليل. وجابك لهون؟ ما في بيضة هنا، لازم اقتلك يا اخي والله، لازم والله راح اتبند، راح ابلع ban يا اخي، ما يصير كذا شباب. زي ما قلت لكم هالايام يعني كيوب كرافت ينتظرون اقل غلط من اي YouTubers، يعني مو بس مني اني، خلاص مع السلامة رتبه ال YouTuber خلاص راحت. فلهيك السبب ما ابي اسوي team ويا المتابعين، همين اكو هواي متابعين من اني حتى العب، يعني ما اصور، هواي متابعين يجوني يبون يسوون team معي، بس اني للاسف يعني اجلدهم في الاخير ما اقدر، عرفتوا كيف؟ فهذا الله يعيننا عليه. بس عنده chest plate iron. اي الحمد لله شباب، ذا اللي عنده chest plate iron قبل شوية اللي ما قدرنا نجلده، الحمد لله البيضة مالته راحت. الصراحة ما ادري منه اجا وشال البيضة مالته، بس يعتبر شيء حلو يعني انشالت البيضة مالته. شوفوا يا عيال حتى مسوي طريق للنص، خلاص جاب له ستاكين diamond اقصد. okay بس خليني اكل لي هاي اول. okay خليه يصعد لان هذا شكله ما يبشر بخير. the white wolf. اما شباب يا عيال والله عندك بيضة لو لا؟ والله اذا كان عندك بيضة اسف راح اشيلها. okay ما عنده بيضة، حلوين. Okay شباب الحلوين، مثل ما جاي تشوفون اشترينا chest plate وبنطلون chain واشترينا سيف iron يا اخي، حتى نقدر نسيطر اكثر وبعد لا ننجلد. تشوفوا كل الناس تقريبا رتبت وضعها، هم نحن لازم نرتب وضعنا. Okay، شلنا البيضة حق ال red او الاحمر، بقى بس ال orange وال purple. ال purple هي بيضتي وال orange ذاك ال red. يلا شباب خلينا نفتر على ال red اول. لا، بيضتي راحت شباب، لا. بس هسه اول شيء لازم نشيل بيضة ال orange، okay، لانه بس هو عنده بيضة الحين. ف yep، okay، يا رب يكون ما مرتب وضعه. هي منو هذا؟ Okay، مو مرتب وضعه، هم زين. Okay، بس خلينا نصعد اصعد اصعد. Okay، نصعد كثير حلوين شباب. عندنا ست حبات diamond، فنقدر نشتري chest plate iron. اي نقدر شباب، هسه تقدرون تقولون وضعنا شوي تمام. Okay، لا شباب، صديقي مات شباب، وذا يبي يروح يجمع في ال diamond. تبي تجمع diamond وتجلد صديقي ورع؟ ها، ما تستحي على وجهك انت؟ بالله شباب، البيضة مالته وين؟ البيضة مالته، الجزيرة مالته وين؟ ها، هلا محمد، محمد، ها، تجلد صديقي؟ ها، يلا تعال تعال، والله لأدبك يا كويعة يا ورع. شنو يا شباب؟ Okay، تعال تعال. اسف يا صديقي محمد، بس لازم تموت، لازم لازم، ما في مجال يا اخي. والله I'm so sorry محمد، اذا كنت تتابع المقطع I'm جدا جدا اسف. ولازم اصعد لان اعرف حركات حق البزران يا عيال، يوقعوني من 100 بلوكه، عرفتوا شلون؟ فلازم اصعد له واشيل البيضة مالته براحتنا زي كذا. ف yep، okay، هسه بس خليها اكل golden apple. حلوين، يلا bye bye، مع السلامة بيضه. تعال هسه دبك، شوف الورع وين راح. Oh my God. Okay، هم زين عندنا بلوكات، كلش حلو. Okay، السلام عليكم. محمد وقع يا عيال، محمد وقع وانطانا ال game. شنو انطانا ال game؟ انا اخذت ال game بنفسي يا عيال.